السلام حبيبات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ اليوم اخواتاتي غادي نخدم معكم هاد الهبطه ديال الجلابه، نوريكم الطريقة البنات اللي ما كيعرفوش. هانتوما شوفوا هاد البديه ساهله، البنات اللي ما كيعرفوش يبنيو الغرز. كنضربوا الخيط من الثوب للثوب، تبعوا معايا غير الطريقة البنات اللي ما كيعرفوش. تنزيروا هاد الخيط شوية وتنرجع هنا خواتاتي وكنبدا نعمر في الغرز الحجم اللي بغيت انا، شحال من غرزه. هنا خواتاتي عمرت 4 ديال الغرز، يمكن لكم نتوما تخدموا حتى بكثر، ديروا 5 او 6 على حسب شحال ما بغيتو. هنايا غادي نرجع خواتاتي وغادي نبدا نعمر، كنحسب شحال درت شحال من عقده درت. طريقه سهلة باش تبقاو عاقلين في البديه صافي، وكتمشيو على حساب واحد البنات اللي ما كيعرفوش. وغادي نرجع خواتاتي هنايا وغادي نعمر في الثوب. هنا خواتاتي غادي نبدا معكم الزواق. ها نتوما هنا بعد ما عمرت في الثوب كنفوت الغرزه الاولى وكنعمر في الثانية هنايا، وكنفوت هنايا الثالثة وكنعمر في الرابعة، وتنرجع وكنعمر في الثوب. وغادي نرجع خواتاتي هنايا وغادي نعمر هاد العوينة هادي. تبع معايا الطريقة، كنفوت هاد الغرزه هادي شفتوا، وهنايا كنعمر في الغرزه الثالثة، الغرزه الثالثة ايه الرابعة، وتنعمر في الثوب. طريقه سهلة خواتاتي. شوفوا هنايا معايا الطريقة، غادي نقلب الخيط اتجاه الفوقاني. هنايا غادي نعمر بحال كنعمر في الغرز، ما كنديرش الحبيك. نعمر هنايا الغرزه الاولى الثانية، وهنايا غادي نجي هنا وهذا الخويط هذا وتنعمر فيه الغرزه الاولى والغرزه الثانية شفتوا. وغادي نجي عاوتاني هنايا لهاد العوينة هادي وتنعمر. كندير نتوما ديروا حبيك غراز اللي بغيتو، وبالاحسن ديروا غراز اخواتاتي. وغادي نرجع هنايا وغادي نعمر في الثوب، وهنا كذلك غادي نجي عاوتاني وغادي نفتح. شفتوا تابعوا معايا غير الطريقة، طريقه سهلة البنات. هنا خواتاتي راه كنبقاو خدامين الحجم حنا اللي بغينا، عاد باش كنفرقوا وتنديروا الحصيرة حتى هو كنمشيو قد تنمشيو على حساب واحد، قد ما خدمنا في السواق قد ما خدمنا بالحصيره. طريقه ساهله خواتاتي ديال هاد الخدمة هادي وساهله. دابا نحط معكم حتى هذيك الخدمة الاخرى ديال الحصيرة وهاد الزواق هذا، ونتمنى ان شاء الله خواتاتي تكونوا استفدتوا معايا. وهاد الخدمة هادي جديدة، وحاولوا غير تديروا معها راه دغيا كتفهم، كتجي ساهله. واحد السيدة قالت لي راه ما تفهمهاش ليا، ولكن غير تبعي غير الطريقة اختي راه ساهله دغيا كتدخل للراس. وحتى في الخدمة ديالها مسربيه، كنبقاو متبعين غير الطريقة، نمشيو غير في الحساب. البنات اللي ما تعرفوش عافاكم تبعوا غير الحساب، الا حسبتوا غطلع لكم الرانده هي هذيك، غير حسبوا. والحاجة اللي ما تنعرفوش لا تنبداو غير بشوية بشوية. هنا خواتاتي نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا من هذا الدرس ومن هذا الزواق هذا، ونتلاقاو ان شاء الله خواتاتي في شرح اخر وفي درس اخر ان شاء الله.